رايك بكوادر المرور من يحاسبوكم على الاجازات ما تسوي؟ والله بارك الله بيهم، عملهم حيل جيد وتعاملهم زين ويا العالم. احنا كسواق تاكسيات اي الحمد لله. يعني متساهلين وياكم؟ حيل متساهلين. اي نعم نشكر. مرات تتخالف ويتساهلون؟ اي نعم اكثر من خالفت والله، وسهلوا امرنا ومشونا. اي الحمد لله. اي والله الحمد لله. انت تطبق اشارة المرور؟ اي نعم الحمد لله. اجازه السواق عندي وطبق كل يعني علامات المرور والهاي. زين خليني اسالك سؤال. عندك طفايه؟ ايه. طفايه موجودة بالسيارة؟ ايه نعم اي والله. زين يعني على مود الحوادث اللي خاف تصير. موجودة وعده كاملة عندي الحمد لله. هم ملتزمين ونحن ملتزمين، ما حد له شيء يمنا. شلون تشوف اداء مرور نينوى؟ بنواقص كثير، يعني كمعاملات اقصد، الزخم اللي موجود عندهم يعني يحتاج كثير بعد. اما بالشارع لا، كل زينين بدين واجبهم. طبق قوانين المرور انت؟ تطبق قوانين المرور بالشارع؟ والله ليش ما اطبق؟ شلون نطبقها؟ طبقها التزام بالاشارة، ارشادات المرور، رجل المرور الاشارة اللي يطلبها ننفذ له هي، والامور عادية ان شاء الله. جيت على السيارة عندي معاناة مال والدي الله يرحمه بدي اسويها بالمحكمه، جيت مخلي لي وصل على الجام ب 50,000، الوصل رحت بدي اسلمه وسعته، قلت على مود حتى لا يتضاعف، رحت بدي اسلمه الله وكيل 25,000 على مود اربعة ما قبل ياخذها مني، رجعت مرت اللخ صرفت عند اخويا بالسيارة انطاني 50,000، اودي له اياها يقول لي ما نستلم 50، ما قلت له زين ليش؟ يقول لي 50 عاد تجي مزور، قلت له يابا بدي اشوف اذا مزور انا بدي اخذها، زين وهذا سيادة العقيدة اللي قال له اصرف له اياها وما قبل وما قبل، الله وكيل الا صرفها مرت اللخ رجعت صرفتها 25,000 اعطيته اياه وكتابه على السريع ماكو، يقول لي هذا بدي يروح لا دوختنا من الصبح. مخالف لو ما مخالف؟ اخي انا مخالف على عيني وعلى راسي، جيت اسددها الغرامة وانا واقف من مكان مقابل المحكمة واقف سايد اول. اذا انا مخالف يحاسبوني، بس اذا ما عندي شيء لا متعاون معانا، واريد التعاون بعد ازود وخير واحسن يعني. يحاسبون على الاجازات شيء زين لو مو زين؟ لا زين، حيل زين. ليش؟ ايه بس انا نريد الاجازة يوفرون لنا الاجايز حتى ما لان مزدحمه الاجايز، ازدحام. ايه هسه اني سراي تقريبا موصل 3000 ما ادري ايش قد الاجازة. شوية يمشونها حتى تمشي الناس كلها تطلع اجازه، هسه ثلاث ارباع الموصل ما بيجايز، ثلاث ارباع الموصل. بس اذا وفرونا الاجايز على السريع تطلع الاجايز. طبق اشارة المرور؟ ايه طبقها. ايه والله ليش ما طبقها؟ تخالف؟ لا بالعكس. ليش؟ ايه طبعا قانون هذا. على مود سلامتك. ايه على مود قانون. على مود سلامتك. سلامتي وقانون هذا، امشي على القانون. ايه واريد يوفرون البنزين، يعني احنا اسواق تكاسي كل النهار طايرين ما يكفينا كل النهار.